عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تديوش على هاد الشعر، but I like it، شوية ديال ال volume. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في احسن الاحوال ان شاء الله، اموركم هانيه. اليوم فيديو جديد، غادي نهضر لكم على غنهضر لكم شوية على ال Kindergarten، ماشي ال Kindergarten، Spielgruppe هنا في شوايتس، في Switzerland، في سويسرا. غادي نقول لكم كيفاش نعطيكم une idée بالنسبة للناس اللي يلاه جايين لسويسرا، وليداتهم صغار وما عارفينش كيفاش ال système scolaire هنايا كيفاش داير. غنهضر فقط على ال Spielgruppe لانه اللي يلاه بدا كيمشي Spielgruppe. ما عنديش فكرة واحدة اخرى على les niveaux الاخرين ديال القرايه، mais هاد الوقيته هادي عندي فكرة غير على Spielgruppe. فولدي اليوم غادي يمشي لل Waldspielgruppe اللي هو الغابه، في الغابة كيكون في عندهم واحد البلاصه. انا غادي ن partager معاكم حيت غادي نمشي معاه اليوم لان اول نهار ليه. غادي نمشي معاه، غادي نوريكم البليصه كيفاش دايرة والقيطات شنو كيديروا داكشي، و après غادي نرجع للدار، غادي نحاول نهضر لكم على الثمن، على مثلا شنو الحوايج اللي كيديروا. المهم غنعطيكم كاع داكشي اللي كنعرف. So ما تنساوش ديروا لي les likes، les commentaires، والناس الجداد كنقول لكم مرحبا بكم في la chaîne ديالي. ما تنساوش تدعموني، راه اي حاجة درتوها راه كتطلع la chaîne باش الناس هكا يكتشفوا les vidéos ديالي، يتفرجوا، يستافدوا هكا. So خليكم معايا. دابا لبست ولدي، وغادي نلبس حتى انايا شي manteau ولا شي حاجه. كنتعذب عاد كنوصل، الله يخليكم، العذاب، وكنعرق ومع كنكون لابسه، والبرد اصلا البرد كيضرب لك في وجهك، ولكن le corps ديالك كيتحرك كيخدم. So عرفتي ما كنجي للدار كنكون كنقول بالنقص حيت البلاصة بعيدة عليا. واش ما كتعيش من الهضرة ودوزي؟ بركة بركة من لوك لوك لوك. المهم انتم معايا دابا، انا غادي ندي ولدي نوصلو وغن partager معاكم كاع داكشي اللي كاين تما، كاينات ودوك اللعيبات اللي كيديروا. الصراحة واحد الحاجة اللي زوينه، انا مكرهتش كون كانوا يديروهم الكبار، كراني نخلص ونمشي، لان wirklich wirklich ist eine gute Idee، واحد l'idée اللي هي واعره، انا كنتمنى نكون في الصغر ديالي درناها. So انتم معايا، l'intro كانت طويلة بزاف، it's okay، let's go. Ja, mein Schuh auch. Ja. المهم البنات جينا هنايا. المهم اليوم اول نهار عند ولدي في ال Wald. شوفوا شحال زوينة الدنيا، كيجلسوهم هنايا، كيديروا لهم الماكله، الكرسي والطبيله والعافيه، كيديروا بوب كورن اللي عنده عيد ميلاد، sinon كي هذا كيديروا الجريل هنايا، كيديروا saucisses كيجيبوه معاهم كيشويوه وكيلعبوا هنايا، داير لهم بحال اللعاب. شوفوا الطواليت البنات، شوفوا الطواليت ديال الغابة. شوفوا هنا كيجلسوا، هنا كيجلسوا وكيشدوا هنايا وكيجلسوا هنايا وكيديروا les besoins ديالهم. وهنايا عندهم بحال بلاكار فيه داكشي، داك اللعب ديالهم، بالات صغيورين، مطرقات، الخشب باش كيديروا العافية. شوفوا هنايا كانوا دايرين عيد ميلاد، décoration زعما ديال الطبلة. It's so sweet. Schön verziert. Und er hat grad und das Haus ist grad kaputt gewesen. Und der Charlie? Und der Charlie ist da gehockt, ganz traurig und hat gesagt, Was soll ich auch machen im Winter? Ohne Haus. Da habe ich ja kalt. Der Charlie ist ganz traurig. ايوا انا يا خوتي جاني البرد، جاني المود ديال البرد، حيت ما كنتش ناوية نجلس. شوفوا جيت لابسه غير سروال الكاتمه ولبست هاد السبرديله هادي باش ما نوسخ سبرديلتي بيضا. واختكم جا البرد، بلاتي ندور كاميرا حيت من قبيلة وانا جالسة وما لبستش مزيان. Zwei Augen, Nase, Mund. كيلعبوا هما كيقراو القصة زعما. Rucksack anlegen. Rucksack anlegen. Ich weiß gar nicht, wer ich kann nicht helfen. Probier schon mal, so viel wie es geht. Rucksack anlegen. Ich kann nicht helfen. Super machst du das, Bert. Gell? Ja, du gerade ausschauen, David. Nicht, dass du stolperst. Das ist der Grünfächer, der Wurzeln. Mhm. Oh, da muss man laufen. Ja, da. يلا طلع. سمحت في هادي ديالي خليتها هنا، بقيت خايفة ساعة ما قاصه حتى شي واحد. عرفتو صباطي كيفاش ولا صباطي ولا موسخ لوك. اما واحد السروال ولا اسود اسود اللون. ايوا بارك، عجبك Spielgruppe؟ زوين. نعم نرجعوا السيمانة الجاية غنرجعوا. Okay, good. So احنا وصلنا. بلاتي بلاتي نقادها، بلاتي نقاد. هوبالا. شي المهم دابا قلت نخلي حتى الليل ونجلس ونهضر ونوضح كل شيء ونهضروا على هذا الموضوع هذا ديال Spielgruppe سويسرا. المهم من بين الامور الاولى اللي خصكم تعرفوه هو ان في سويسرا كيبداو الدراري يمشيو لل Spielgruppe على سن 3 سنين. يعني فاش كيدير ولدك 3 سنين قبل ما يكملها كيصيفطوا لك واحد الورقة للدار على اساس باش كتسجلي ولدك هكا ل Spielgruppe. و كاين بزاف ديال الانواع ديال Spielgruppe. النوع الاول هو Raumspielgruppe اللي كيكون في واحد القاعة اللي هي مسدودة indoor. كي يكونوا جوج منهم، كيكون واحد طويل يعني المدة ديالو طويلة، كيبدا من 8 ل 9 لا روب ل 11 لا روب. وكاين Langspielgruppe، Langraumspielgruppe اللي كيبدا من 8 لا روب ل 11 ونص، non pardon من 8 ل 11 ونص. طبعا كل واحد والثمن ديالو، كل نوع ديال Spielgruppe والثمن ديالو. و كاين النوع الثالث اللي هو Waldspielgruppe، اللي هو اللي كيمشي ليه ولدي. ولدي كيمشي لثلاثه. تقدروا حتى ديروا ثلاثة د الانواع ديال Spielgruppe الا كانوا طبعا البلايص خاويين. كتقدر تدخل ولدك مثلا ل Raumspielgruppe ومثلا Waldspielgruppe. المهم قصت الميكرو. المهم ما نقاش بزاف مواضيع. كاين النوع الرابع اللي هو Bauernhof Spielgruppe، اللي هو كيمشيو الدراري كيكونوا كيلعبوا في اولا كيكونوا في واحد اش كيقولوا لها، مزرعه، كيعلموهم ال contact مع الحيوانات، كيعلموهم داكشي ديال التفلاحت، I would say like this، تفلاحت. شنو اخر؟ وال Bauernhof Spielgruppe كيكون على عبارة على هو هذا ال Bauernhof Spielgruppe. وال Waldspielgruppe اللي كيمشي ليه ولدي كيكون هو عبارة على واحد الروض كيكون في الغابه، داكشي naturel. راه كيف ما شفتوا معايا في la vidéo، تيكون ال contact عندهم مع الطبيعه، كيتعلموا يلعبوا بالتراب، يتعلموا يلعبوا بالخشب. It's very important، شي حاجة اللي هي مهمة للدراري الصغار. كيتعلموا يلعبوا بابسط الحاجات، يحفروا، يشعلوا العافيه، كيتعلموا يعيشوا ولا يدوزوا الوقت ديالهم باشياء اللي هما بسيطه، ما كاين لا لعاب لا حتى شي حاجه، لعب بالتراب، بالمسامر، بالخشب، بالشجر، بحال كيف ما دوزنا الطفولة ديالنا حنايا وحنايا كنلعبوا باي حاجه، نعمروا السطوله، نعمروا القراعي، نعمروا كيسان ديال دانون، بحال هكا. وكاين النوع الاخر اللي Speaky، اللي هو Sprachspielgruppe. انا كنهضر على سويسرا اللي في الجهة الالمانيه، يعني عندهم هاد le système هذا Speaky، اللي هو واحد الروض كيكون مختص، واحد الساعة كتكون مختصة انك تدخلي الولد ديالك باش كيتعلم اللغة وكيتاكسليرا فيها، لان ما كتكونش ال Muttersprache ديالو او اللغة الام ديالو هي الالمانيه. So كاينين هاد الانواع هادو. بالنسبة للناس اللي ساكنين في الجهة الالمانية ولا واحد Spielgruppe جديد الدراري الصغار اللي العمر ديالهم عامين ونص، سميتو Mini Spielgruppe. فقط خاصكم تدخلوا غير ال Gemeinde، يعني البلاصة فين ساكنين، ال Gemeinde، وكتقلبوا عليه وكتشوفوا les programmes اللي دايرين وداكشي. المهم انا الجهة فين كنسكن كاين هاد ال Mini Spielgruppe على عامين، كتدخلي ولدك وكيبقى يمشي ال Mini Spielgruppe، ولا فاش كيدير 3 سنين عاد كيولي يدخل ال Spielgruppe اللي تقريبي ال système ديال المدرسة واحد شويه. Après فاش كيوصل ولدك 4 سنين، قبل ما يكمل 4 سنين كيصيفط بعدا كيديروا واحد بحال واحد الاجتماع قبل تحضيري، داروه حتى في Spielgruppe قبل من ال Kindergarten. كيديروا لك واحد الجلسة مع العائله، بحال واحد I would say بحال ال conférence، بحال واحد la conférence كيديروها، كيجيو الوالدين والوليدات كيهضروا على ال Kindergarten، على بزاف ديال. انا ما مشيتش، كتعمري واحد ال Formulaire وداكشي صافي. ومن بعد كيولي يدخل ولدك ال Kindergarten، système واحد اخر اللي انا مازال ما عنديش expérience عليه. فاش غادي يولي عندي expérience عليه غنقدر نشارك معكم، mais حاليا هادشي اللي عندي. انا ولدي كيمشي لثلاثة الانواع ديال Spielgruppe، كيمشي لل Speaky وكيمشي ل Langspielgruppe، يعني اللي المدة ديالو طويله، اللي في القسم، و Speaky حتى هو كيكون في القسم في قاعة اللي هي مسدوده، وكيمشي لل Wald. Donc كيمشي لثلاثة ديال الانواع ديال الروض في ثلاثة ديال النهارات في السيمانه. It's very good. انا بعدا فرحانة بزاف بزاف لان قدرت نعطي هذه الفرصة هذه لولدي انه يمشي شي حاجة بحال هكا. ويا ريت كون كان، ما عرفتش علاش كنقص الميكرو، يا ريت كون كان عندي انا كيفاش ندير يكون شي groupe هكا ديال البنات ولا شي حاجة نقدر ندير معاهم هاد l'activité هكا، لان شي حاجة اللي مفيدة ومفيدة للدراري. اولا الهواء نقي وسط الغابه، كيرجع عرفتي يولي حنيكاتو حمرين حمرين حمرين. It's very healthy للصحة ديالهم، الاكسجين ديالهم، الريه ديالهم، ال Immunsystem ديالهم، ان هذا. ال système ديال المناعة ديالهم كيولي قوي بزاف. So انا فرحانة وكنحمد الله ونشكره لان كاين هاد l'opportunité بحال هكا، شي حاجة اللي زوينة بزاف. فهادشي اللي كاين، la vidéo ديالي غادي تسالي هنايا. نتمنى تكون عجباتكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش خليو لي les likes، les commentaires، وبارطاجيو الفيديو au maximum الناس اللي غيقدروا يستافدوا من هاد المواضيع بحال هكا، اللي عندهم وليدات وداكشي. مؤخرا لاحظت ان ال contenu ديالي اللي كيهضر على سويسرا بزاف كيلقى واحد الاقبال كبير، كيتفرجوا فيه الناس بزاف وكيكومونتيو ليا الناس بزاف. So قررت مرة مرة هكا نبقى نشارك معكم حويجات اللي خصوصا سويسرا، اللي هي واحد البلاد ما كتلقاش فيها مغاربة بزاف كيحطوا بحال هكا معلومات على المعيشه، على بحال هاد المعلومات هكا، على المدرسه، على القرايه، je sais pas quoi. فمره مرة قررت انني نشارك معكم شي حاجة كنعرفها. من شحال هادي وانا باغا ندير واحد la vidéo على هذا، على ال permis هنا في سويسرا. عندي جميع المعلومات، عندي كل شيء، ولكن باش نجلس هكا ونصور ما عرفتش، كيجيني شوية العكز. So ماشي مشكل، ان شاء الله في الفيديو الجاي نقدر ندير شي حاجة بحال هكا، ماشي في هذا الفيديو اللي جاي هذا، mais الفيديو اللي من موراه، لان غادي ندير واحد الفيديو دابا من مورا هذا، غادي نصورو دابا دابا. So غتشوفوني بنفس الحوايج. Anyway، ما تنساوش خليو لي les likes، les commentaires، وبارطاجيو الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم، انا عنقكم، bye bye.